غادي يولي ما الكروينه عرفناش تما. نجيريو الانجاز اللي درنا في كاس العالم، ما عرفناش نجيريو ذاك النجاح اللي وصلنا ليه. بقينا هنايا هازين دريبيكا، كان كبير علينا. كل واحد هاز دربوكه اسمعني. وطاره. لا، لا، كان وبقينا كبير. اسمعني. زطيريطيط. اسمعني. هنايا. لا، لا، كل حمزة. واحد كاع الماتشات الصحاح خسرناهم. جينا هنايا تعادلنا مع سميتو مع كاب فير، قلنا حكا accident، مازال ما خرجناش من l'euphorie. مازال جينا عاوتاني في ماتش صحيح، جينا خسرنا مع l'Afrique du Sud، قلنا حكا والواد الغيابات. جينا مشينا لعبنا ماتش صحيح، match référence ديال كوت ديفوار، الفرقة اللي خدات ربعه في بلادها، شداتنا عطاتنا قتله. عطاوني شنو هو التطور اللي وصلنا ليه من بعد la Coupe du Monde؟ عطاوني شي خطوة زدناها. متفق معك حمزة. عطاوني الدراري شي خطوة زدناها. متفق معك، ما كاينش. حمزة هادشي كله ما كنعرفوا ندافعوا، ما تنعرفوا نهاجموا، milieu terrain عندنا fébrile. عطاوني وشنو بغيتوني نقول لكم زعما؟ حمزة انا مع راسي عارف الاختيارات ديالي ماشي هما دوك، راه درت العاطفة وطيح مع السينيغال. انا كاع لا كنت انا باغي نمشي مزيان كاع، ولا كانت عندي واحد la stratégie كاع باش ن éviter كتهضر على بوفال وزياد. باش ن éviter انايا كاع، ن éviter انا كاع جنوب افريقيا ون éviter كاع هاد ال groupe هذا الصحيح هذا، واش نلعب معاهم يا صاحبي؟ ها ولا نلعب مع السنغال نيت troisième ونلعب مع السنغال. انغولا، كنا نلعبوا مع انغولا. وبس عرفتي لا الماتش ديال السنغال ما يخليكش يدخلك في la compétition ويخليك اقوى. لا باش شادين الجناب كيديروا la réception في الجناب، لاعبين بلا milieu terrain. حنا باغيين نديروا نتائج، équipe nationale ديال النتائج ديال الالقاب، اللي واجد واللي قادر هو اللي كيلعب واللي compétitif. كريم الله يرحم لكم الوالدين، les compétitifs. مورا la Coupe du Monde وانا تنقول لكم عندنا مشاكل في التنشيط الهجومي، في الثلث الاخير ديال الملعب عندنا مشاكل، ما تنعرفوش ندوزو، ما تنعرفوش نديروا هجمة منظمة. ما تنعرفوش هنا، ما تنعرفوش نديروا هجمة منظمة، هجمة منظمة لازم. اللي عنده وهذا الاخر ردها ليه والاخر داز، ما تنعرفوش نديروها.